سلام سلام بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هاد la vidéo. مرحبا بكم معايا في قناتي، قناة فنون الجلابه والقفطان المغربي. فاليوم البنات جبت لكم واحد التشكيلة جد رائعة ومميزة، اخر ما كاين في الموديلات، اخر ما كاين في الخياطة، واخر ما كاين كذلك في الفصاله. البنات جليلبات ما شاء الله كيحمقوا، وخصوصا البنات الجديد لهذا الصيف سنة 2025. فما تمشيو فينا البنات، خليكم مع la vidéo للاخير. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم دائما كل ما هو جديد. فالبنات كنتمنى تستمتعوا بالفيديو وتستافدوا منه. ونبداو بهذا الموديل هذا البنات، كما كتشوفوا معايا كتجي جليلبه deux pièces باللون الابيض. شوفوا معايا البنات كيفاش كتجي انيقه وخفيفة ما شاء الله، كتجي هماويه في اللبسه ديالها. القفيطين ديالها مطروز بالطرز ديال الماكينة ومخدوم هكا بعقيدات خفافين. شوفوا معايا البنات جليلبه حتى هي مطروزه الكميمات ديالها بنفس الطرز اللي كاين في القميص. شوفوا معايا البنات هنا صوره كتقربكم اكثر من الموديل، كتجي جليلبه ما شاء الله. ونمروا لهذا الموديل حتى هو جليلبه une pièce باللون الاسود، مخدومة خدمة خفيفة بالعقيدات وسفيفه والبرشمان. شوفوا معايا البنات، ومطروزه بطرز الابره الشرقية باللون ال orange مع الاسود. ما شاء الله عطى واحد اللمسة تقليدية ما شاء الله. شوفوا معايا البنات كيفاش جات تناسق الالوان، وكذلك البرشمان مخدوم باللون ال orange اللي كاين في الطرز ديال الابره الشرقية. كتجي جليلبه هكا خفيفة وفي نفس الوقت كتجي راقية وهماويه ما شاء الله. هنايا صوره كتقربكم اكثر من الموديل. ونمروا لهاد الجليلبه كذلك باللون الاسود، جليلبه deux pièces. شوفوا معايا البنات، شوفوا الخياطة ديالها كيفاش كتجي، خياطة ما شاء الله. شوفوا معايا البنات الطريزات كيفاش جاو في الكميمات. هنايا كنوريكم الخديمه ديالها، كيجي الطريز في الكميمات وكذلك البنات في جهة الكتيفات. شوفوا معايا البنات القميص ديالها حتى هو مطروز بالزواق ديال المعلم. شوفوا معايا كيفاش كيجي البنات ما شاء الله، كاين الطرزه حتى في الكميمات، كتجي هكا انيقه. هنايا صوره كتقربكم اكثر من الموديل وفيها الفتيحات في الجناب. ونمروا لهذا الموديل حتى هو جليلبه deux pièces البنات. شوفوا معايا الخديمه ديالها ما شاء الله بالراندا، القميص حتى هو مخدوم بالراندا مطروزه بالطرز الرباطي، وجليلبه مخدومة حتى هي البنات شوفوا معايا بالراندا ما شاء الله، وفيها الطرز ديال التكرير كيجي في الكميمات. شوفوا معايا كيفاش كيجي. هنا صوره كتقربكم اكثر من الموديل ما شاء الله، جليلبه راقية وهماويه. شوفوا معايا هنايا موديل اخر، جليلبه باللون الازرق مطروزه باللون الاحمر. شوفوا معايا البنات كيفاش مخدومة. شوفوا معايا هنا التفاصيل ديال الخديمه كتجي ما شاء الله، وخياطه مخزانيه. شوفوا معايا البنات كيفاش كتجي مخدومة بالسفيفه والعقيدات نص طوق، يعني خياطة خفيفة، والقفيطين ديالها مخدوم بالراندا حتى هو راندا خفيفة باللون الاحمر، عطاها واحد اللمسة ما شاء الله، يعني تقليدية مغربية اصيلة. ونمروا هنايا على هذا الموديل، شوفوا معايا الجمال والاناقه ما شاء الله، جليلبه المغربية يعني شي حاجة لا يعلى عليها ما شاء الله. شوفوا معايا الخديمه ديالها كيفاش جات مخدومة هنايا البنات بالطرز ديال الماكينة. شوفوا معايا البنات خديمه نص طوق بلا السفيفه والعقيدات. هنايا صوره كتقربكم اكثر من الموديل. شوفوا تناسق الالوان ما شاء الله باللون الاحمر واللون الرمادي. شوفوا معايا كيفاش جات الخديمه ديالها. ونمروا لهذا الموديل حتى هو تقريبا كيشبه الموديل اللي شفنا دابا، حتى هو البنات جليلبه deux pièces نص طوق بالعقيدات وسفيفه ومطروزه البنات. شوفوا معايا الطرزه ديالها كيفاش جات، جليلبه خياطة مخزانيه، القفيطين ديالها مخدوم بالراندا. شوفوا معايا البنات خدمة خفيفة بالراندا، وجليلبه فيها خدمة ديال البرشمان هابطة على طول الجلابه. شوفوا هنايا الصورة كتقربكم اكثر من الموديل، يعني شي حاجة راقية وهماويه البنات. كاع جليلبات اللي كنجيب لكم كنحاول نرضي جميع الاذواق، كنجيبكم جليلبات مختلفين، جليلبات متنوعين اللي غادي يعجبوكم. وهنايا غادي نمروا لهذا الموديل. شوفوا معايا انا حمقاتني هاد الجلابه ما شاء الله، سطاتني البنات. شوفوا معايا الخديمه ديالها كيفاش دايرة ما شاء الله، مخدومة بالطرز ديال المسلول. شوفوا معايا البنات كيفاش كيجي هابط على طول الجلابه، والقفيطين ديالها باللون الازرق مخدوم بالراندا. شوفوا معايا البنات مديروا ليه دوك العقيدات حتى هما بالراندا، وجليلبه فيها التكرير في الكميمات. وهنايا صوره كتقربكم اكثر من الموديل ومن الخديمه ديالو. شوفوا معايا جليلبه هماويه ما شاء الله. نمروا لهذا الموديل البنات. شوفوا معايا البنات كيفاش كيجي هذا الموديل هذا، صراحة جد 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 رائع ما شاء الله. جليلبات يعني انيقين وفي نفس الوقت هماويين. شوفوا معايا البنات هذا الموديل هذا، جليلبه باللون الازرق بالقميص ديالها deux pièces في ال rose fuchsia. شوفوا البنات كيفاش كيجي بالراندا ما شاء الله، مطروزه بالطاج الرباطي، وجليلبه بالخياطه مخزانيه مطروزه حتى هي فيها طريزات جهة الكتيفات عفوا، والخياطه ديالها بالسفيفه والعقيدات في نص الطوق ديالها. شوفوا معايا هنا صوره كتقربكم اكثر من الموديل. ونمروا لهاد الجليلبه هادي. شوفوا معايا البنات مخدومة بالطرز الرباطي باليد والتنبات. شوفوا معايا البنات التنبات ديال العقيق المهرس، الخياطة ديالها كتجي هكا على شكل سفيفه وعقيدات في نص طوق، والكميمات كيجيو هكا بالطريس ديال الراندا. شوفوا معايا كيفاش كتجي، والقميص حتى هو بالثوب خفيف مخدوم بالراندا خفيفة البنات، وليه تدريس في ال col ديال العنق. ونمروا لهذا الموديل حتى هو بالراندا. شوفوا معايا البنات راندا كيفاش كتجي بجليلبه deux pièces باللون الشيبي. شوفوا معايا البنات كيفاش جات ما شاء الله، يعني جليلبه هماويه ما شاء الله العاشقات الراندا. القفيطين ديالها بالراندا خفيفة. شوفوا معايا البنات كيفاش كتجي الخدمة ديالها، راندا خفيفة في القفيطين ديالها، والكميمات حتى هما بالضريس ديال الراندا. شوفوا معايا البنات كيفاش كتجي ما شاء الله، يعني الراندا لا يعلى عليها، كتعطي واحد اللمسة تقليدية للجلابه. ونمروا لهذا الموديل هذا، لهاد الجليلبه هذه حتى هي deux pièces بلا قميص ديالها. شوفوا معايا الخدمة ديالها كتجي هكا بالسفيفه والعقيدات على طول هبطه الجلابه، والطريزات كيجيو هكا في الصدر في جهة الصدر بجوج وفي الكميمات. شوفوا معايا البنات هاد الطريزات عطاو واحد اللمسة ما شاء الله خاصة للجلابه. ونمروا لهاد الموديل جليلبه حتى هي deux pièces مخدومة بالراندا، خياطة ديالها مخزانيه. شوفوا البنات كيفاش كتجي القميص ديالها هكا بالشبكه من التحت، عطا واحد الرونق واحد اللمسة رائعة للجليلبه ديالنا، ومخدومه بالطرز ديال الابره الشرقية. شوفوا معايا التناسق والانسجام ديال الالوان ما شاء الله، يعني كتجي هماويه في اللبسه ديالها. شوفوا معايا اللوينات ديالها كيفاش مخدومين، كيفاش متناسقين باللوين اللي في الجلابه ديال orange وداخل فيه اللوين البني. شوفوا معايا البنات كيفاش جات ما شاء الله، جات هماويه ورائعة، والفصاله ديالها فصاله مخزانيه. شوفوا معايا البنات كتعطي واحد اللمسة خاصة فاش كتلبس ما شاء الله كيفاش كتبان، وفيها الفتيحات في الجنيبات ديالها، في الجنيبات ديال الجلابه وفي القميص كذلك. ونمروا لهاد الجليلبه حتى هي جليلبه deux pièces. شوفوا معايا البنات هاد اللوين ما شاء الله، دائما هنايا جليلبات اللي كنقدم لكم فهما بالثوب ديال الكريب ما شاء الله كيجيو رائعين. هنايا جليلبه فيها الجيوبه كتجي ما شاء الله رائعة وتقليديه 100%. شوفوا معايا الخدمة ديالها كيفاش كتجي بالعقيدات والسفيفه على طول الجلابه، ومطروزه بطرز خفيف طرز ديال الماكينة كتجي هماويه. ونمروا لهذا الموديل حتى هو جليلبه deux pièces باللون الابيض والقميص ديالها في اللون الاحمر. شوفوا معايا البنات مخدومة بالطرز المسلول وكذلك الطرز ديال الابره الشرقية. شوفوا معايا كتجي هكا فيها فتيحات في الجناب، خياطة مخزانيه ما شاء الله. شوفوا معايا البنات، شوفوا الجمال ما شاء الله، عاشقات اللون الابيض. جليلبه كتجي كتحمق ما شاء الله، مخدومة بالراندا. شوفوا معايا الضريس في الكميمات وكذلك في دوره العنق، كتجي جليلبه هماويه ما شاء الله صاحبه الذوق الرفيع. وندوزو لهاد الجليلبه حتى هي، شوفوا معايا ما شاء الله الفخامة والرقي ما شاء الله، مخدومة بالطرز ديال الدقة الذهبية او perlage في نفس الوقت. شوفوا معايا والكميمات فيهم طرز ديال التكرير. شوفوا معايا البنات ما شاء الله عطاها واحد اللمسة تقليدية رائعة ما شاء الله. شوفوا معايا كيفاش كتجي الخياطة ديالها بالراندا، خياطة خفيفة ما شاء الله، خياطة عادية simple ومخدومه بالضريس ديال الراندا في الدورة ديال العنق. شوفوا معايا كيفاش كتجي جليلبه ما شاء الله البنات، يعني رائعة جدا ما شاء الله، خياطة خفيفة وفي نفس الوقت كتجي راقية وهماويه في اللبسه ديالها. شوفوا معايا الفصاله ديالها حتى هي كيفاش كتجي كتحمق ما شاء الله. انا بعدا حمقاتني هاد الجليلبه. وبهذا القدر كنكونوا سالينا الفيديو ديالنا وسالينا الجليلبه ديالنا. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، جليلبات جداد وموديلات جداد كالعادة ان شاء الله. نتمنى تدعموني وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش تشجعوني دائما نقدم لكم كل ما هو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله.